مسا عليكم بنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. انا راني ça va والحمد لله. اليوم البنات حن partager معاكم هاد الوصفة، وصفه سهلة وبسيطة التحضير واقتصادية في نفس الوقت، شوربة باللحم المفروم. درتها البنات في 30 دقيقة، نص ساعة والشوربه تاعي طابت، شوربة اكسبريس وتانيت البنات اقتصادية في نفس الوقت. دوك البنات نعطي لكم المقادير وطريقه التحضير في نفس الوقت. هنا البنات في قدره درت فيها السمن والزيت. من بعد البنات حكمت حبه تاع بصل قليتها، زدت عليها البنات الحشيش والبطاطا وزروديه والكرافز. وهنا البنات ولا كان عندكم زيدوا ال courgette اللي هي البنات القرعة و les épices. les épices درت ملح، فلفل كحل، عكري، كركم، سكنجبير، ودرت راس الحانوت مع القرفه. قليت كامل هاد الخضرة والتوابل مع بعض على نار البنات تكون قليله. زدت عليها مغرفه كبيرة تاع طوماطيش مصبره. هنا البنات ولا كان عندكم زيدوا طوماطيش تاع الحب، انا ما كانش عندي ما درتش. قليت très très bien هاد المكونات اللي كنت قلته لكم. من بعد البنات برقت بالماء سخون عادي وخليت البنات الخضرة تاعي طيب. في نفس الاثناء رحت حضرت les boulettes تاع ال viande hachée. هنا البنات واش درت؟ زدت عليهم les épices اللي كنت درتهم في الشربه، ما درت غير القرفه البنات، وزدت عليها la chapelure والزيت وعجنت très très bien هذاك اللحم المفروم. هنا تقدروا تزيدوا المعدنوس. من بعد البنات تشكلوه des boulettes، وكي طيب الخضرة تاعكم نحوها البنات، ارحوها وعاودوا رجعوها في القدرة تاعكم، زيدوا عليها الماء وخلوها تغلي مده 5 دقائق. من بعد البنات ديروا هذوك les boulettes تاع ال viande hachée، خلوهم كيف كيف واحد 10 دقائق، ويعني غليه غير لكم الغليه. من بعد ضيفوا.